عاش آل بريدا في جنوب أفريقيا، وذات مساء قتل 3 منهم ضربا بفأس، وترك الناس يتساءلون من قتلهم ولماذا. هذا ما سنعرفه في هذه الحلقة. تتكون أسرة آل بريدا والتي تعيش في واحد من أرقى أحياء مدينة ستيلنبوتش بجنوب أفريقيا من 5 أفراد. مارتن فان بريدا، وهو رب الأسرة الثري الذي يعمل كمدير لإحدى الشركات بأستراليا، زوجته تريزا، ابنيهما رودي وهنري، ثم آخرا وليس أخيرا ابنتهما مارلي. هي أسرة ثرية للغاية وتعيش في قصر محصن بكافة أشكال وأنواع الحراسة، المجتمعات المغلقة كما يسمونها. وفي الساعات الأولى من صباح 27 من يناير العام 2015 هاجم قاتل مجنون هذه الأسرة، هاجمهم بفأس، وها هو أحد الناجين منهم يتصل بخدمة الإسعاف. What is your emergency? I need an ambulance. Lots of You need an ambulance? Yes, please. What's your name, sir? Henry from Breda. Henry. What's the contact number you're phoning from? Is there someone else that can speak if you're not able to? No. Who else is in the house? There's no one else. And you need the ambulance to go to what? Number 12, Horska Street. Hoshkas. Horska. G-O-S. G-O-S. K-E. What area is this? It's in Stellenbosch, and it's in the Zolta estate. Can you please just send an ambulance, or more than one ambulance, to the Zolta Winelands in Stellenbosch? The Zolta? Yeah, can you find that, please? And you, the patient? No, my family is, someone attacked my family. Hey? Someone has attacked my family in my house. Okay, so you need the police or an ambulance. And an ambulance, please. Yes. Now, who is injured? I think everyone. Everyone in your house? Everyone, 4 people, yes. Adults, 2 adults? 3 adults and 1 teenage girl, yes. What are the injuries? Head injuries. Are they conscious? I don't think so. My sister's moving, but that's it. Are there any suspects on scene? No. They ran away. With what were they attacked? An axe. It was. I think I blacked out, and I've just woken up. Okay, stay on the line. I'm going to speak to the police. Thank you, but please send an ambulance as quickly as possible. Yes. وعندما وصل رجال الشرطة أصحابهم المسعفون وجدوا أمامهم مشهدا دمويا بحق. كانت الدماء تسيل نازلة من السلالم مثل شلال. بوصف أحد رجال الإسعاف، وجدوا مارتن وزوجته وابنهم الكبير رودي جثثا هامدة. وبينما كانت مارلي تجاهد بين الحياة والموت جراء إصابتها بعشرات الضربات بفأس على مناطق متفرقة من جسدها، لم يصب هنري إلا بإصابات طفيفة. أدخلوا سريعا إلى المستشفى، واتضح أن مارلي كانت قد عانت من إصابات شديدة في رأسها دخلت على إثرها في غيبوبة عميقة. وسرعان ما أدرك المحققون أن الجريمة قد ارتكبت بفأس وسكين، فقد عثروا على هذين السلاحين الداميين بجوار الضحايا. كذلك لم يكن هناك من أي علامات لدخول عنيف إلى المنزل، إذ لم يكن هناك لا بابا مكسورا أو نافذة مهشمة. ولأن معدلات الجريمة في جنوب أفريقيا مرتفعة نسبيا، فإن ما حدث لم يكن مستغربا لدى الكثيرين. لكن ما استرعى انتباه المحققين هو حقيقة أنه لم يكن هناك من أي أثر لسرقة تمت لمقتنيات المنزل، مع أنه كان يعج بالغالي والنفيس. وبعد أن تأكد الأطباء والمحققون من استقرار حالة هنري الصحية، تم إرساله لمنزل واحد من أعمامه. وما أن غادر المستشفى حتى جاءه المحققون وسألوه عما حدث، فقال هنري أنه وبينما كان يجلس في غرفة الاستحمام في الليلة التي حدث فيها الجريمة، سمع صراخا وصوتا عاليا يأتي من داخل المنزل. قال أنه هرول ليرى ما الأمر، فتفاجأ برجل أسود يرتدي قناعا يهاجم في أسرته بفأس وسكين، لكنه أصيب وفقد الوعي ولم يفق إلا وأفراد أسرته جثثا هامدة. وقد أسقط في يد المحققين.
فشاهدهم الوحيد يدعي أنه لم ير شيئا، ولم يبق لهم عندها من أمل إلا مارلي، والتي ترقد هناك ممددة في غيبوبتها التي دامت الآن ل5 أيام. But on Tuesday morning, it was the scene of a bloodbath. Businessman Martin van Breda, his wife Teresa, and son Rudy found dead. It's believed they were bludgeoned with an axe. Police won't divulge the whereabouts of the van Breda's 20-year-old son Henry was present at the time of the attack. Their 16-year-old daughter Marley is currently fighting for her life after being transferred to the Vergelegen Mediclinic in Somerset West. Residents of the Desalzo Golf Estate are still shocked at the gruesome murders on this generally quiet premises. Security at the multi-million rand estate is extremely tight, raising questions around whether this could have been an inside job. But police won't be drawn, saying the murders are currently being investigated and no arrests have yet been made. ثم بدأت الفتاة باستعادة صحتها، فبعد أن أجريت لها عدد من العمليات الجراحية الناجحة، استعادت مارلي جزءا كبيرا من صحتها الجسدية وخرجت من المستشفى، ليقرر المحققون إرسالها لتعيش مع عم لها آخر غير الذي يسكن معه هنري. لكن وعندما جاءوا إليها وسألوها عما حدث، اتضح لهم أن الفتاة كانت مصابة بفقدان للذاكرة، ولا تذكر مما جرى لها ولأسرتها أي شيء. لكن رجال الشرطة لم يتوقفوا أبدا، كانوا يحققون مع الجميع، جيرانهم وعمالهم وأقاربهم. وبينما كانت تحرياتهم تجري، توصل أحد الصحفيين إلى معلومة متعلقة بهنري، وهو أنه كان قد أدخل إلى مركز لعلاج الإدمان، إدمان المخدرات. كانت أسرة فان بريدا تتعامل مع مسألة إدمان ابنها هذه على أنها سر كبير، ولم يتوصل الصحفي إلى هذه المعلومة إلا من واحد من أصدقاء هنري المقربين. ثم بعد أن تسربت هذه المعلومة لرجال الشرطة، استصدروا مذكرة تفتيش بحق هنري فان بريدا، وعندما بحثوا في سجلات هاتفه الخلبي اكتشفوا أنه كان قد اتصل بخطيبته في الساعة 4:24 من صباح اليوم الذي وقعت فيه الجريمة، وقد كان ذلك بعد حوالي ساعة من مقتل أسرته. لم ترد خطيبته على مكالمته، فدخل إلى الإنترنت ليبحث فيها عن خدمة الإسعاف الطبي، والذي لم يتصل به فعليا إلا بعد ساعتين من وقت اتصاله بخطيبته. وفي ذات الوقت أخبر خطيب مارلي رجال الشرطة أن آل فان بريدا لطالما احتفظوا بأرقام الإسعاف في مكان بارز في بيتهم، وأن هناك نسخة منها ملصقة على باب الثلاجة بالمطبخ. وعندما حققوا مع واحد من رجال الأمن الذين يحرسون تلك الأسرة، أكد لهم أنه من شبه المستحيل أن يخترق أحدهم ذلك المنزل المحصن، والذي لا يمكن لأحد أن يدخله إلا بإذن من أصحابه وبترتيب مسبق مع رجال أمنه وحراسته. إضافة لذلك، أخبر أحد الجيران المحققين أنه قد سمع أصواتا لنقاش أسري محتدم تأتي من منزل آل فان بريدا، وذلك في مساء الليلة التي وقعت فيها الجريمة. أخذ هنري إلى غرفة التحقيق. كان الشاب ما زال يصر على قصة الرجل المقنع الذي هاجم أسرته، وعندما سألوه عن لماذا لم يسرق هذا الشخص المعتدي أيا من مقتنياتهم، وعن لماذا لم يصب هو بالذات إلا بإصابة طفيفة، لم يجد لهم هنري من تبرير ولا إجابة. وبتشريح الجثث أكد الأطباء الشرعيين أن الضربات كلها كانت قد جاءت من ذات الشخص، والذي استعمل ذات اليد وذات المقدار من القوة في كل ضربة. بدا لهم من الواضح أن مارلي كانت هي أكثر من قاوم الشخص المعتدي، فقد عانت الفتاة من العديد من الإصابات الدفاعية على يديها وساعديها ووجهها. كذلك لوحظ أن الأب مايكل قد أصيب إصابة شديدة على ظهره، وهو ما عنى للمحققين أنه كان يحاول حماية شخص من أسرته بجسده، ربما لظنه أن المعتدي سوف لن يجرؤ على مهاجمته. اعتقل هنري فان بريدا، وبعد أيام من المداولات وجدته هيئة المحلفين مذنبا في كل التهم التي وجهت إليه. أثبت الاتهام أن المجرم في هذه القضية ليس هو ذلك الرجل المقنع المجهول، وإنما هو هذا الابن العاق، والذي ارتكب جريمته بحق أسرته لأنهم قد هددوه بحرمانه من مصروفه، فقد اكتشفوا أنه قد عاد مرة أخرى لاستعمال المخدرات. وبدلا من أن يتخلص الشاب من عادته المضرة، قرر أن يتخلص من أسرته وأن يقضي عليهم على بكرة أبيهم. يقال أنه في مساء ذلك اليوم المشؤوم اجتمعت أسرته لتناقشه بشأن إدمانه،
احتد النقاش بينهم فتدخلت والدته، لكن هنري دفعها بعيدا وذهب لمهاجمة أخيه. ولمفاجأتهم أخرج هنري سكينا وبدأ بمهاجمتهم جميعا. طعن والدته وأخيه فسقط والده على ابنه الجريح ليحميه، لكن سكين هنري لحقته فأردته في الحال. عندها نزلت مارلي من غرفتها لتتفاجأ بما يجري، فلم يمهلها هنري طويلا حتى تفهم فهاجمها هي الأخرى. وبعد أن سقطوا جميعا أشعل المجرم سيجارة وجلس ليتصل بخطيبته. بعدها دخل ليتصفح في الانترنت باحثا عن أرقام الإسعاف، ولم يتصل بالخدمة فعليا إلا بعدها بساعات، وذلك ليضمن أنهم قد ماتوا جميعا. حكم على هنري فان بريدا بالسجن المؤبد. The violence directed against your own family, killing 3 and causing serious harm to the 4th. The weapon used against the deceased and the injured was an axe, with the victims unarmed and defenseless. It was a cold-blooded murder. The violence was excessive and gratuitous. It was intended to cause maximum harm. The 3 victims died with the wounds caused by the axe you wielded against them. The 4th survived, albeit with serious injuries. The clear intent was to kill her as well. We have no explanation for what you did. You have displayed no remorse. We have heard extensive evidence of the consequences of your conduct, the cruel consequences. Yet we have no explanation from you. No substantial and compelling circumstances have been placed before us. They appear to be none. Your conduct warrants the severest possible penalty. Society expects no less. The crimes warrant such a result. In the result, on count 1, the murder of Rudy van Breda, you are sentenced to life imprisonment. On count 2, the murder of Martin van Breda, you are sentenced to life imprisonment. On count 3, the murder of Teresa van Breda, you are sentenced to life imprisonment. For the attempted murder of Mali van Breda, you are sentenced to 15 years imprisonment. On count 5, هو الآن يتعفن في أحد سجون جنوب أفريقيا والمعروفة أبدا بقسوتها.